السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد أوقاتكم وإن شاء الله كل أياماتكم سعادة وهنا وبركة. اليوم وصفتنا هي خبز السمون. خبز السمون رح نقدم لكم إياه بطريقة سهلة ومبسطة وبأسهل المكونات. خلونا نروح للمكونات. بالنسبة للمكونات عندنا نحن 15 جرام خميرة، وعندنا تقريبا نص معلقة ملح تقريبا صغيرة، وعندنا تقريبا 50 جرام سمسم، وعندي بيضتين بدي اخذ منهم الصفار لحال والبياض لحال، وفي عندي نص كاسة زيت، وعندي تقريبا 75 جرام زبدة، وعندي معلقتين سكر، وعندي هون كاسة حليب تقريبا هي الكاسة كبيرة تسع 250 ملي، وعندي تقريبا كيلو طحين. هدول كل مكوناتنا. خلونا نروح لتطبيق العجينة. بالنسبة هلا للعجينة بناخذ أول شيء الخميرة بنحطها بنص كاسة مي. ال 15 جرام خميرة بنحطهم بنص كاسة مي وبنحركهم وبنريحهم 10 دقائق. المي بدها تكون مكسور سما، يعني قريبة للدافئ مثل ما تكونوا شايفين. على هالمبدأ بنغطيها وبنريحها شغلة 10 دقائق. المرحلة اللي بعدها بنحط الحليبات، بننزل السكرات، وبننزل بياض البيض. انا فصلت البياض عن الصفار، انا بدي البياض، الصفار هلا ما بدي اياه، بدي اياه لبعدين. وهدول ان شاء الله بنحركهم كلياتهم مع بعضهم، وبس تطلع الخميره ان شاء الله برجع لكم بكون طلعت معنا الخميره باذن الله. وهلا بعد ما طلعت خميرتنا مثل ما تكونوا شايفين بننزلها فوق السوائل. نحركهم شوي وبننزل الطحينات. بسم الله الرحمن الرحيم. وبنحط الملحات وبنبلش نعجنها، وبنعطيها مي حسب حاجة الطحين، يعني حسب حاجة الطحين بنعطيها مي. نعجنهم هلا هيك كلياتهم. وبالنسبه للزبده قلت لكم انا بفيديو عجينه البيتزا قبل اخر مرحله بحط الزبده من شان ما تقرش معي العجينه. اذا بدها مي هلا انا برجع بحط لها مثل ما تكونوا شايفين. هلا لسه بدها مي، ورح انا احط لها شويه مي حسب حاجه الطحين. شايفين اخواتي حبايبي هيك صار هلا شكل العجينه. هلا انا بدي انزل الزبده عليها مثل ما تكونوا شايفين. هلا بنزل الزبده. انا ليش نزلت الزبده هلا؟ مشان ما تقرش معي. انا اذا بنزل الزبده قبل السوائل بتغب الطحين، بغب الزبده، ما بعود يعني ما بعود فيها طراوه، بصير فيها قرشه. فهلا رح رد كمان ارجع ادعكها مع الزبده، وبعد ما بنعمها بالزيت وبنخمرها وبنلاقيكم ان شاء الله عند تنعيمها بالزيت. وهلا بعد ما صارت بهالشكل هذا مثل ما تكونوا شايفين، هلا انا بدي ادعكها ونعمها بالزيت مشان تاخذ النعومه. انا رح احط شويه زيت ونعمها بالزيت. مثل ما بتعرفوا في فيديوهات سابقه دائما انا بقول لكم ادعكوا العجينه، وكل ما دعكتوها كل ما بتاخذوا طيابه بالعجين وشغل اريح. وهلا بعد ما نعمتها بالزيت ودعكتها شغله 10 دقائق بدي خمرها. بحط لها شويه زيت هون هنا هيك مشان ما تعذبنا لما بدنا نطلعها. مثل ما تكونوا شايفين هالعجينه شغله باذن الله تاخذ عاد. بنغطيها وبنلاقيكم ان شاء الله بالتخمير. وهلا العجينه بعد ما تضاعف حجمها مثل ما تكونوا شايفين بدنا نقرصها. هلا انا بدي اقرص تقريبا 120 جرام كل حبه، يعني التقريصه بدها تكون عندي 120 جرام
مثل ما انكم شايفين. يعني انا بدي اقرصها تقريبا 120 جرام. هي ها يا سلام. شو هذا؟ شو هذا؟ ان شاء الله ما يبلى ولا يتخ. ها انا بهالقياس بدي اقرصها. ها ها بعدهم عن بعضهم. ها شايفين على العجينة ما أحلاها؟ ها هلا إن شاء الله بإذن الله برجع لكم وقت تحضيرهم. هلا أنا بدي كملها تقريص، هي رح أغطيها واتركها كمان لترتاح وبنرجع بنلف العجينات مثل ما انكم شايفين. تفرجوا عليهم. هي انا بدي اغطيها. هلا بدي اغطيها بهالطريقه هي. ها بدي اغطيها ورح كمل تقريص بصاج ثاني كمان. وبالنسبه نحن قرصنا السمونات، هلا بدنا نرجع نلفهم. انا رح اسوي لكم كمان همبرجر، خبز الهمبرجر. انا خبز الهمبرجر اخي بدي سدها اخواتي، بدي سدها من تحت. يعني مثل ما انكم شايفين انا بدي سدها من تحت. واللي بيعرف يساويها يقطعها هيك كمان ما في مانع. يعني انتم اختاروا. نحن ما بدنا نعطيكم شغل نشتغله بالمحل، نحن بدنا نشتغل على قد انتم ما بتحسنوا. شايفين اخواتي؟ هي من قيمه هيك وبنحطها بالصاج مثل ما انكم شايفين. ونحاول نبعدهم عن بعضهم لانه هي بدها تختمر، يعني بدها تاخذ مساحه. تمام اخواتي؟ ها هلا بنغطيها هي وبنتركها لتختمر، وباذن الله بنرجع لكم مثل ما انكم شايفين. بنرجع لكم وقت بدنا نشتغل السمونات ان شاء الله. هلا بالنسبه لتشكيل السمونات، هي العجينه اللي قرصناها نحن. هالسحبه هي يعني شغله بسيطه ومثل ما انكم شايفينها. بس حطوها شويه طحين، لا تكتروا كثير. شايفين اخواتي؟ بالشوبه روحها رجعه روحها رجعه. كمان بنفتلها هيك بنعطيها فتله ثانيه. هي بهالقياس هيك بدي اياها. باخذ هلا الفتله. شوفوني شلون عم بفتل انا. ها شايفين اخواتي؟ ها يا سلام. هي السمونه تبعنا. شوفوا ما احلاها. هلا بقلب هيك وبختم. اذا بدي ختم، نحن بالعاده ما بنختم، بس انتم ختموها. بدي يجي بالسفلى. والسلام على المرسلين. وهي رح سوي لكم ان شاء الله وحده ثانيه. ها مثل ما انكم شايفين. كمان رشه طحين صغيره. ها كمان بالشوبك. روحها رجعه روحها رجعه. باخذها بقلبها. هي شايفين اخواتي؟ يا سلام. وهي طلعت معنا احلى سمونه. نقلب منختم. شايفين ما احلاها؟ وهلا بنحطها هون. وانا مثل ما كنت شايفين انا يعني شاغل. هلا هدول عم يختمروا. شوفوا هلا هيك ما احلاهم. هلا هي بدهم ياخذوا مساحه تقريبا، بيصيروا بيلزقوا ببعضهم، بيقربوا لناح بعضهم كثير. وهلا هي الثانيه كمان رح نغطيها مثل ما غطينا اخواتها. رح نكمل شغلهم ونرجع لكم وقت الخبز ان شاء الله. ان شاء الله ربي بيسعد اوقاتكم. وهلا هيك بعد ما اختمروا تقريبا، انا بدي اعمل لهم بامكانكم تطبخوهم بخة مي، وبامكانكم تدهنوهم ببيض، بس بتخففوا صفار البيض. صفار البيض انا لقيمته من العجنه. انا خففته بشويه مي او بشويه حليب. انا بفضل شويه مي. وهلا هيك تدهنوها دهنه خفيفه. هيك تدهنوهم مثل ما انكم شايفين. وبترشوا له رشه سمسم مثل ما انكم شايفين بهالطريقه هي. شايفين؟ انا رح اساويهم كلهم وبرجع لكم ان شاء الله وقت الخبيز باذن الله. وهلا بالنسبه للخبيز شلون بدنا نخبزهم؟ اول شغله بدي اجيب صينيه صغيره احط فيها شغله كاستين مي وحطها بسفل الفرن. ليش؟ مشان تعطي لي بخار. نحن بالنسبه لنا عندنا بالمحلات الفران تبعنا فيها رشاشات مي وبتعطي بخار. وفي عندنا مخامر، يعني هذا الرزق نحن بنخمره بالمخمر بعدين بنجيبه على الفرن. واللي عنده فرن دوار كمان فيه رشاشات مي. نحن بالنسبه لنا بنحط صينيه مي بسفل الفرن وبنخبز على حراره 200، يعني من 180 لل 200. وان شاء الله ربي بيسعدكم. بلاقيكم بمرحله الاستواء ان شاء الله.
وهلا مثل ما انكم شايفين انا شايفهم يستووا بحاجتهم، والله يسعد اوقاتكم. مثل ما انكم شايفين رح انزل هلا انا خبز الهمبرجر ان شاء الله باذن الله. مرحله التقديم تفرجوا على هالدمعه، مرحله التقديم ان شاء الله باذن الله بشوفكم ماشي ان شاء الله. ربي بيسعد اوقاتكم. هلا هيك صارت وصفتنا جاهزه. مثل ما انكم شايفين عندنا خبز السمون وعندنا خبز الهمبرجر، هذا بنساوي فيه نحن جبنه كذا. وبالنسبه لهذا الهمبرجر يعني شغله كثير بتمنى انكم تجربوها، والله العظيم شغله ريحه وظبط، يعني شغله تاخذ العقل، يا ريت تجربوها. مثل ما انكم شايفين شوفوا لي عليها ها، شايفين يعني شغله طراوه وشغله بتاخذ العقل. وهي كانت وصفتنا لليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. اذا عجبكم الفيديو يا ريت تدعمونا، واللي مو مشترك رجاء يشترك. يعني نحن بدنا اياكم تشتركوا مشان نضل مستمرين نقدم لكم كل شيء عنا، ونقدم كل الاسرار اللي نحن يعني بنعرفها نقدم لكم اياها بين ايديكم. هي وصفه الخبز اليوم كانت بين ايديكم، ان شاء الله كل اياماتكم سعاده وهنا وبركه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.